امال العيال ما جوش ليه؟ مش باينين خالص. انا خلاص عملت حساب الجمعيه عليهم. ده لو ما جوش ام سمير ممكن تجري وراهم اول الشارع. ايه كبرت وخرفت وبتكلم نفسك؟ ولا جوزها ممكن ياكلني. ده حمار، ده حمار وممكن ياكلني. يا عم علي ايه يا محمد؟ لا مؤاخذة. مالك يا عم بتكلم نفسك ليه كده؟ اصل العيال ما جوش. عيال ايه يا عم؟ بلا عيال بلا بتاع، عيال مين دول اسمه اصلا؟ ايه واسمه ايه ما جوش. ايه اللي اسمه ايه واسمه؟ ما فيش حاجه يا محمد. انت عايز ايه انت؟ انا عايز يا عم فلوس البضاعه. لا ما انا مش معايا دلوقتي فلوس بضاعه. يعني ايه مش معاك يا صاحبي؟ ما انت اخر ربنا كتير. ده مش فلوس، ده فلوس ام سمير. يا عم ام سمير ام ابراهيم ماليش فيه، انا عايز فلوس البضاعه. يا عم ما تزنش على دماغك. خدها ايه، خد دول اهم زي ما يطلعوا، ولما ربنا يكرم ابقى اجيب لك الباقي. والله يا حاجه تيجي من وشك. يا رب. ايه ده ايه ده ايه ده ايه يا ده؟ رب يجوا يا رب. ايه ده الفلوس دي جبتها منين؟ من اسمه ايه واسمه ايه. اسمها ايه واسمه ايه؟ الله يخرب بيتك. ايه في ايه؟ ضحك عليك ما انا مش بقول لك كبرت